واتش لا فامي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فلوق جديد، مرحبا بكم في نهار جديد. كنتمنى الا كنتي كتشوفنا في الصباح نتمنى الصباح كيكون داز مزيان، ولا كنتي كتشوفنا في العشيه نتمنى النهار كيكون داز مزيان، ولا كنتي كتشوفنا حتى الغدا نتمنى غدا والايامات اللي جايين يكونوا افضل واحسن ان شاء الله. بدايه اسبوع موفقه ان شاء الله. ساخوتي جينا نديروا لكم اخر فيديو في هذه المدينه هذه، الفيديوهات كامل اللي درناهم لكم، فكنتمنى تكون دائما عند حسن الظن ديالكم. دابا هذا اخر فيديو غادي نديروه لكم على واحد الموضوع اللي زوين بزاف. كل واحد كيبغي يجي لهاد المدينه من اجل واحد الحاجه في هذا الوقت هذا. حنا في البحر غادي نكتشفوا معكم شاطئ زوين، غادي نكتشفوه معكم. ربما تشوفونا من كازا، تشوفونا من اكادير، تشوفونا من الرباط، تشوفونا من الخميسات، تشوفونا من سيدي سليمان، اولا تشوفونا من مكناس. اليوم غادي نبارطاجيو معكم شاطئ، ربما تجيو طنجه وتجيب ليه كنبارطاجيو معكم البحر. جينا نشوفوا هذا الجو هذا زويون، غنعملوا معكم دويره لهنا. ربما تبغيو تجيو في الليل هنايا وتبغيو تعيشوا واحد اللحظه اللي زوينه. نتوما كتشوفوا الناس كلشي عايش هنا بخير، كلشي ناضي، كلشي واعر. ها انتم اخوتي كيفاش كتشوفوا البحر فراغ هو دابا. انتم كتشوفوا اخوتي البحر هو هنايا زوين بزاف صراحه. البحر هذا كيقولوا له الغندوري، ماشي شي بحر اللي يعني نقولوا بحر زوين بزاف. دونك هو قريب، بحر مزيون قريب، ما فيه نقي، كلشي قريب، ريستورات، ماشي بحر بعيد على المدينه بزاف. دونك هنايا كاين ما يتشاف، كاين ما يدار، كاين ما بخصوص كيعمر هنا في الليل لحقاش قريب للمدينه اخوتي. كلشي هنا زويون، كلشي واعر صراحه. عجبني هذا البحر هذا، كيعجبني دائما كنتبحر فيه لانه هو قريب للمدينه، ما يمكن على حسب الترونسبور، على حسب بزاف الحوايج. بحر مزيون صراحه. نبغي نتقاسم معكم اخوتي هاد اللحظه، هاد الفيديو هذا. في هذه غتكون عندنا اخر فيديو اللي غادي نقدروا نبارطاجيو معكم في هذا البحر هذايا ان شاء الله. اليوم كلشي هنايا انت كتشوف كلشي هنا زوين بصراحه، كلشي هنا واعر، هادشي زايد كاع في مره. الناس جالسين مبحرين حتى هما هنايا كيف ما كتشوفوا لهيه، كاين كلشي مزيون. وهنا كيفاش كتشوفوا اخوتي هنايا كلشي هنا كيصنروا الناس، كيجبدوا الحوت. البحر زوين، المنظر ديالو الصويت ديالو زويون. البحر صراحه زوين في الليل، حتى كتسمع داك الصوت ديالو زوين، وكتسمع اي حاجه ديالو زوينه. كنتمنى اخوتي هادشي اللي كامل اللي درنا في طنجه يبقى في الدين ديالكم، حتى انا يبقى في الدين ديالي صراحه. هذا هو اخر فيديو عندنا في هاد المدينه هذه. درنا فيديوهات بزاف على هاد المدينه، صافي غادي نخرجوا من هاد المدينه، غادي نمشيو نشوفوا مدينه اخرى ان شاء الله. دونك هانتوما كتشوفوا اخوتي هنايا كلشي زويون صراحه. السنارات، الناس كيسنروا، داكشي واعر صراحه هنايا. وهنا كيفاش كتشوفوا عاوتاني الناس هنا مرتاحين، ومشات هادشي هادي. كاين البحر هو الليل، الناس المسائل الرواعه صراحه، هادشي واعر زوين اخوتي. فهاد البحر هذا حتى هاد الشيء هذا اللي عاملين هنايا بحال هاد العواد هذا اللي عاملين هما هنا كتشوفوا ماشي مستشفين. هما كتشوفوهم اخوتي هنايا كيجيو الناس كيصنروا في الليل صراحه. داكشي زوين اوروبي زعما، داكشي عالمي هنايا زوين. مع اليوم اليوم عيد العرش، فيه هي هاد البلاصه عامره بزاف لانها كتكون سهره هنايا. ما يهمناش ما نديروش الاشهار لديك الشركه اللي دير السهره، مي غادي يكون احد الفنانه هنايا ما براسهم، داكشي براسهم اخوتي. المهم حنا جينا نبارطاجيو معكم هذا البحر، جينا نشوفوا شنو كاين هنا، كومون سا سباس هنا في هذه البلاصه هذه. جينا نودعوا معكم هذه المدينه هذه، ما باقيش غادي نبارطاجيو فيها داكشي كامل اللي كان فيها. حنا هضرنا عليه، قلناه اي حاجه كانت هنايا فقلناها لكم، التاريخ ديالها شنو تزاد شنو نقص. دونك بقى لنا الشاطئ فجينا حنا نقربوكم منه اخوتي. كلشي هنا واعر صراحه. كنتمنى تجيو لهذا البحر هذا. ربما تكون كتشوفني من اي مدينه او لا تبغي تجي لهذا البحر فتجي للغندوري، فهاد البلاصه زوينه بزاف، قريبه، ترونسبور قريب، كلشي زوين هنايا موجود. اللي بغيتي كلشي واعر هنايا. نتوما كتشوفوا البحر السويت واعر، الناس مبحرين. ما كاينش الناس مبحرين اخوتي، ماشي مبحرين دابا، الناس راه غير جالسين كيتبردوا اخوتي. ديوش عليا الله يرد عليكم. دونك الناس هنا جالسين كيصيدوا، كلشي هنايا زوين صراحه. كنتمنى اخوتي اول حاجه نتمنى بعدا دعموني باش حنا يمكننا نخرجوا لمدينه اخرى ان شاء الله اخوتي، باش غنفلوقيو معكم فيها، غندير لكم فلوق اخر فيها، غنسافروا معكم. كل ما عرف بونرايا سيمو فلوق فغادي نعيشوا معكم بزاف ديال المدن، بزاف ديال التجارب. فضروري غادي نزيدوا نتالقوا ان شاء الله باش نكون عند حسن الظن ديالكم اخوتي. هي السناره هنايا، الناس مسنر يا اخي،
شوفوا الصناره هي هنا اللور، كلشي كيصنر، كلشي ناضي، كلشي واعر. كنتمنى شوف اخوتي هذا البحر كيفاش عرفتي الا جاو كيفاش داير، جو زويون الصراحه. ما بغيتش نجي نفلوغي في النهار، عرفتي علاش؟ لان الزحام بزاف هنايا وراك عارفين اخوتي بنادم كيكون ما نقدروش نصوروا صراحه، ما نقدروش نصوروا، وحتى بنادم كيتنوى بزاف. دونك اختارني لكم هذه الوقيته هذه فاش يمكن ان شاء الله نزيدوا نبحروا معكم في هذا الليل هذا اخوتي. يكون عارف هنايا البحر ما نقدروش اخوتي نساليو هذا البحر هذا، لان بحر زوين بزاف صراحه، والموجه جايه لينا. مازال يا اخوتي مواصلين معكم كيف ما قلنا، هذا اخر فيديوهاتنا ان شاء الله في هذه المدينه هذه. نتمنى كل ما عاش معنا في هذه التجربه هذه فيمكن يعاوننا باش يمكن نزيدوا نتالقوا ان شاء الله ونقربوا لكم كل حاجه جديده، كل مدينه مشينا لها نبارطاجيو معكم اي حاجه ان شاء الله. فاحنا مازال غادي نزيدوا نسافروا، غادي نمسوا بزاف من الدول في الشمال، في الشرق، في الغرب ان شاء الله بحول الله. فين دعمونا دعمونا دعمونا، حنا باقيين مواصلين معكم اخوتي، مازال كنبارطاجيو معكم هذا البحر هذا شنو كاين هنا، كومون سا سباس ديال هذا البحر هذا. حنا باقيين عايشين معكم، مازال غنشوفوا بزاف ديال الحوايج في هذا ما نقولوش في هذا النهار، في هذا الليل هذا مع الموالفين. ديما دائما كنفلوكيو في الليل، دونك مازال غادي نبارطاجيو معكم اخوتي. هنا عاوتاني هانتوما كتشوفوه، هنا كاينه هاد الحجره هادي اخوتي، كيكونوا كيسرطيو كيسرطيو بزاف الناس من هنايا، يعني كيتلاحوا من هنايا في البحر. دونك اخوتي المواج باقي هنايا، كنهرب من المواج اخوتي. نزيدو نشوفوا معكم الهيه شنو عاوتاني كاين. نتمنى اخوتي هادشي اللي درنا في هاد المدينه يعجبكم ويكون دائما عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله بحول الله. فاحنا في اخر جوله ديالنا في هذه المدينه، وحنا كنبلوكيو اخوتي صافي. اللي كان في هذه المدينه فهو قلناه لكم اخوتي، قالينا الشاطئ او البحر هو الاخر، فهو حنايا قلناه لكم ان شاء الله. ما يكون ان شاء الله تزادت شي حاجه هنايا فغادي ان شاء الله ضروري نبارطاجيوها معكم. اي حاجه ان شاء الله كانت جديده هنا فغادي نبارطاجيوها معكم ان شاء الله بحول الله. شنو اخر غادي نزيدو؟ كنتمنى اللي دار شي تعليق او لا علق على هذا الفيديو هذا فكنشكرو بزاف. وصلنا لنهايه الفيديو ان شاء الله، كنودعوكم وكندعو هذه المدينه ان شاء الله وما يكون غير الخير ان شاء الله، وباقي نزيدو نبارطاجيو معكم. كنتمنى اللي شاف لاشين ديال بن رايس سيمو فلوق فين ما ينساش يفعل الجرس ويعمل زر الاشتراك ولايك. ومن هنا تما كنقول لكم سلامه.